عامل ايه يا جرجل؟ ايه الاخبار؟ الحمد لله. انت اخبار؟ كله حلو. عندي كام سؤال كده عند بعض العملاء، برضو نفس السؤال سأله لك، ومحتاجك انك انت ترد عليا تعرفني اجابته. لو انا هشتري عقار، هل يفضل ان انا اشتري من المطور دايركت ولا يبقى معايا بروكر احسن؟ في ناس كتير بتقول لك اشتري من المطور دايركت عشان المطور عنده المشروع بتاعه فيبقى احسن. وفي ناس تقول لك اشتري من البروكر لان البروكر هيديك خدمات كتير وهيديك اختيارات كتير جدا في الماركت، بس هياخد منك عمولة. بس الحقيقة ده مفهوم غلط جدا عند العملاء. طيب هو مين اصلا مطور عقاري ومين هو البروكر وايه الفرق ما بينهم؟ لا، المطور العقاري ده المطور اللي هو صاحب الارض، اللي بيبقى مسؤولية ان هو يبقى عنده الارض والتراخيص والمباني والتصميم والبيع والتسليم اليونتس للعملاء، زي ما هو وصف في بداية المشروع، ان هي هتبقى متشطبة ولا لا. وطبعا احنا عندنا انواع كتير من المطورين، مطور قوي، مطور لسه جديد في السوق، مطور موجود في الماركت بس مش بشكل ضخم. المطور الكبير او المطور القديم اللي هو ليه سابقة اعمال كبيرة زي هايد بارك، زي سودك، زي بالم هيل، زي عمار. مطور الوسط ممكن تشتري معاه طبعا. ما بيقلقش لانه اوريدي هو ليه سابقة اعمال في السوق بس مش زي التانيين. بس بيبقى عنده فرصة الداون بيمنت والدفعات اقل بكتير وثمن اليونت اقل بكتير. المطور الجديد برضو مش معناه ان انا ما اشتريش مع حد جديد، بس تبقى عارف ادارته الماليه قد ايه، العباءه الماليه بتاعته كويسه ولا لا. تبتدي تسال عن صاحب الشركه نفسها، المطور نفسه، وبتقدر تشتري بعد كده معاه. اما البروكر، البروكر ده الشخص او الشركه اللي بتبقى مرتبطه دايما ما بين العميل والمطور، بيبقى عنده اكتر من مطور، بيبقى عنده اختيارات كتير يقدر يساعدك بيها. في نسبة كبيرة من العملاء بتكون متفقة ان البروكر بيساعدهم جدا في اتخاذ القرار وقت الشراء، هل انت متفق معاهم في نفس اه الموضوع ولا طبعا. لا؟ اه طبعا، البروكر حد مهم جدا. البروكر مبدئيا بيبقى عنده اختيارات كتير، وده البروكر الشاطر مش اي بروكر. بيبقى عنده اختيارات كتير بيقدمها للعميل. مصلحه العميل اولا هي الاهم، ان هو يبقى قادر انه يدفع البادجت اللي هو قايله للبروكر، يجيب له حاجات في نفس البادجت. بيوفر عليه خساره بالاف الجنيهات، ب 100000 وب 200000 واكبر من كده بارقام كتير جدا. لان البروكر الشاطر لازم يقول لا للعميل في الوقت الصح. لا دي مش في مصلحتك، لا دي مصلحتك هنا احسن، ويبقى عنده كذا اوبشن ويديله نقاط القوه ونقاط الضعف بالنسبه للعميل. حلو. طيب انا كعميل هستفاد ايه لما اروح اقفل الديل بتاعي مع بروكر ومش مع المطور دايركت؟ لا، تستفاد كتير جدا. المطور مبدئيا زي ما قلنا ان هو مش هيديك غير مشروعه بس وهيبوش على المشروع بتاعه. البروكر هتبقى مصلحته ان انت تكسب، ومصلحتك اولا ثم اي حاجه تاني بالنسبه له سهله. هتحتاج البروكر لان بعض شركات البروكر او البروكر الشطار جدا بيبقى عندهم خدمه ما بعد البيع، فبيقدر يكون معاك على طول. يعني عايز تبيع تاني، عايز تعمل ريسيل، عايز تعمل رينت المكان، عايز تشتري حاجه تاني، فالبروكر ده هيبقى هو مستشارك العقاري. هيقدر يأجر لك، هيقدر يبيع لك تاني، هيقدر يعمل لك اللي انت عايزه. وفي نفس الوقت كل ده بدون ما بياخد منك عمولة، لأن عمولة البروكر دايما من المطور العقاري مش من العميل. فهو بيديك خدمة فور فري، بس مصلحتك بالنسبة له هي الأول. فعشان كده بنصح دايما ان انت تعمل مع بروكر، وبروكر شاطر. حلو. طيب ازاي اعرف افرق بين البروكر الشاطر والبروكر اللي مش سهلة شاطر؟ جدا. البروكر الشاطر لازم يقول لك لا والوقت الصح. لو انت مديله بادجت معين، ولازم تكون صادق معاه عشان تعرف هو بروكر شاطر ولا لا. لو انت مديله بادجت معين وابتدى يشتغلك على البادجت ده واداك كذا مشروع واداك كذا مطور عقاري واداك نقط الضعف ونقط القوه فيه، ونصيحته انت شفتها ان هي فعلا دي النصيحه الصح ومن مصلحتك، فهو ده البروكر الشاطر. البروكر اللي مش شاطر خالص ان هو بيبوش على مشروع واحد، ما بيقولكش لا دي هتبقى بادجتها عالي، دي هتبقى تقيله عليك. لازم بروكر شاطر يقول لك لا، انت ممكن ما تدفعش قسط هنا، ممكن تتعثر. البروكر مصلحته ان انت ما تتعثرش، وان انت تستلم، وان انت تكسب عشان هو يقدر يكسب. حلو. طيب اخر سؤال معايا، هو تنصحني بايه لو انا عميل؟ انصحك لو انت عميل، اول حاجه ما تتعاملش مع كذا بروكر. ده مش الفيلد بتاعك خالص. يعني انت مش انصح من الناس دي كلها. تقدر ان انت تدرس السوق، تدرس السوق طبعا عشان تعرف اللي قدامك شاطر ولا لا، واللي قدامك بيفيدك ولا لا. بس ما تتعبش كذا حد معاك، ما تتعبش كذا بروكر، ما تتعبش كذا حد
تقعد تكلمه يجيب لك حاجات وتشغله، وفي الاخر انت مش هتقفل معاه او مش هتديله الداتا كامله. لازم الداتا تبقى صح قبل ما انصحك ان انت تتعامل مع بروكر اصلا ولا لا. بمعنى اصح انت تقصد ان انا كمان هشتت نفسي؟ اه طبعا، لان طول ما انت عندك كذا اختيار من كذا فرد مختلف والناس دي مش شغاله مع بعض، كل واحد شايف مصلحتك فين، وفي اللي شايف مصلحته هو قبل مصلحتك، فبالتالي انت بتأذي نفسك قبل ما تأذي اي حد، وبتاخد تعب حد هو تعبه فعلا، وممكن يبقى حد فيهم كويس جدا وشاطر جدا ومصلحتك ان انت تتعامل معاه، بس انت ضيعت تعبه ده. اتبسطت جدا منك يا جلال، وجاوبت حبيبي، على كل اسئلتي وانا اقتنعت بكلامك، يعني يوم ما هشتري ان شاء الله مبروك. وانا شكرا جدا. موجود لو احتجت اي حاجه كلمني او تواصل معانا، واحنا ان شاء الله هنساعدك جدا. شكرا.